هاني الناظر يحذر: ابتعدوا عن نزول البحر في هذا الموعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أتمنى من الله أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. قبل أن أبدأ من فضلك اضغط لايك للفيديو واشترك في القناة من العلامة الحمراء أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد. قال الدكتور هاني الناظر رئيس المجلس القومي للبحوث السابق أنه من الضروري الابتعاد عن نزول البحر من الساعة 10 صباحا وحتى الساعة 3 عصرا، ويفضل النزول في وقت مبكر أو في فترة ما بعد العصر، منوها على أن الأشعة فوق البنفسجية هي أشعة خطيرة جدا إذا تعرض لها الأشخاص في الصباح، ولكن بعد العصر يمكنهم الاستفادة منها. وخلال مداخلة هاتفية عبر شاشة DMC اليوم، أوضح الناظر أنه كلما تعرض الأشخاص للشمس خلال فترة ما بعد العصر سوف يستفيدون من فيتامين د. عند اختيار ملابس البحر لابد الابتعاد عن الملابس المصنعة مجهولة المصدر والتي تسبب حساسية في الجلد، والشراء من شركات معروفة عالميا، وذلك لتصنيعها ملابس السباحة بأنسجة معاملة بطريقة معينة لا تتسبب في حساسية. وأوضح الناظر أن مياه البحر هي علاج لكثير من الأمراض مثل الصدفية وحب الشباب، مشيرا إلى أن رمال البحر لها أهمية ومفيدة جدا للأشخاص، وتعمل على صنفرة الجسم وإزالة الجلد الميت من القدم وبطن الرجل، ناصحا المواطنين بوضع كريم واقي للشمس أثناء الجلوس أمام البحر.